ترخا مصحف عبيت نحلم دراسي شيمون باريز ترجمي منجست عب جبر خيدان تراخيت يوردانس جبر سلاسي ترخا مصحف عبيت نحلم معرف حموشتا شامناي كفال ولا كم مرار حان حجزن زد ليهم انتقونو اتوم سرح فترت تذكالات ويدما انتربرانرس نتجمرنا يوزلنا حدشتي حسابات كوسدو مقبارن اتوم زتصنحو كابيتاليست دمام حسابهم انفستك قبرو متببعنيوم زوم حبر بهيراويان زخونو كامبانيتات تكنولوجي بوغنم نإسرائيل كم أقداسيت مسحب كتكامولان نسرحتنياتنا أدلاي سلطنان نايك قرب سنسلت محزنة تموكرون كحلفو كنكبر على أزن مفتعم قدامي مهندساتنا كابناي منقصة تسعنو نتسع كنوصوام على بعلوم فتر تسرح كخونو كتبابع اللوم ناي بعلوم رأي بعلوم كتقبرو زخل ناس النت زلوم إنجنرات كخونو عدل كوهابو مالوم يخون نمبر نزي بروغرام مجماري كم نتي بروجكتات مقتال تغيرو توسيدون كم زي بسول وسانة ترائن نيروم قندما كابتم زشلمون دموقاتن تغبارات تغيروم كوسدو زنبروم يوم قدم خوينات شدش معالتي فرنساي عباي وتحدراوي أصوار تقربلنا زنبرت حقر يعني رام دحرقن أنصارنا تلعيلام تشارلز دغول شعو أبي ركب إسرائيل فرنساين شامبيون زنبرم حزقن بهندبت تلويتو أبناي دنبر استراتيجيوم كأندي عنك أفاي كوينو ترقيبوم مس عرب هاجرات زلو ركب كم محاش منتن ناي شحن 967 عامة مرت كوينات كم مقنيات بموساد أبي لعل إسرائيل كيزياوي ناي أصوار معقب كيروم إذا دمام نحدشتي تحابابرتو زلو تأمان النت أرئيوم بانصارو عباي بريطانيا كابس ممعنة وصعي نإسرائيل تانكي كتشت ألا خمزلوا دقيفوم أتزقات أمنا قد أباوي كالولاو بركت زبالات أقامات فتيرولنا حالفيوم نزعنوا نايوق نفرتنا نمتكان أبا سرح زلواون مكايري أقحو نمركابن ولا حدا أمارات إيكيه اللوانا كيروم نقد ما جنبار زخون زتفلاليو أقحو نمقرب يخون قلقل نمحداس زخ الكون النت أسئينو نانيروم أمريكان نتستفتر بادو بوتا كملو تعرتات أحيلهم جن نخوينات يوم كبر كم مقنيات بموساد اتي زهابونا أزوار دونكيو كأتو تغيروم أبزي قلت إزغون لنا أوت أي منغستات زمركوز نايدحن النت دقف مهلاو أمناي قدام بوليتيكا كتقرن زقبر مخانيوم أبشحن 974 عامة مهرات منيستر مكلا خلي مسكونكو ناي مجمريا سقوم تيزنبرا
ነዚ ፀገምን ስጋኣትን ዝፈትሕ ነይሩም እስራኤል ናይ ባዕላ ወተሃደራዊ ማሽነሪ ንምውናን ኢንቨስት ክትገብር ከም ዘለዋ ካብዚ ስራሕ ንላዕሊ ካልእ ስራሕ ክህልዋ ከም ዘይግባእ ብዙሕ ግዜ እምነተይ ነይሩም ኣብ 1980 ዓመተ ምህረት ነዊሕ ርሕቀት ትበርር ነፋሪት ውግእ ሌቪ ማለት ብሂብሩ ቋንቋ ኣንበሳ ወይ ድማ ላዮን ዝብል ትርጉም ዘለዎ ነፋሪት ዝሰርሕ ትካል ኣፋሊጥና እዛ ነፋሪት ውግእ ብዘደንቕ ልምዲ ዲዛይን ዝተገበረት ዝለዓለ ፍጥነት ናይ ምብራር ዓቕሚ ዘለዋም ብዙሕ ተሸኪማ ርሑቕ ቦታ ትጓዓዝን ብዘበናዊ ቴክኖሎጂ ኦፐሬት እትግበርን እያ ናይ ሌቪ ፕሮግራም ናይ ህዝቢ እስራኤል መጻኢ ኣንፈት ዘመላኸተም ናይ ኣይሁዳውያን ድሙቕ ተሞክሮን ታሪኽን ዘንጸባረቐ ከማና ዝበሉ ኣናእሽቶ ሃገራት ምስ ዓበይትን ዝለዓለን ቁጠባዊ ዓቕሚ ዘለወን ሃገራት ምውድዳር ከም እትኽእልን ዘረጋገጸ ፕሮግራም እዩ ነይሩ ይኹን እምበር ብምኽንያት ቁጠባዊ ውድቀት ናይታ ሃገር ሌቪ ከምቲ ቅድም ኢሉ ዝተገለጸ ክኸውን ኣይከኣለን በቲ ቅልውላው ተጠቃዓይ ክኸውን ክኢሉ ብተወሳኺ ናይ ተሓድሽ ቁጠባዊ መምርሒ ሰለባ እውን ኮይኖም ከም ዝፍለጥ እቲ ሓድሽ ቁጠባዊ መምርሒ ቁጠባዊ መረጋጋዕ ይጠልብ ኣብ ገንዘባዊ ወጻኢታት መከላኸሊ ብጣዕሚ ዓብዪ ናይ በጀት ቅነሳ ይሓትት ነፈርቲ ኣብ ምስራሕ ዋላ እኳ ቴክኒካል ፍልጠት እንተነበረው እኹል በጀት ብዘይምህላው ነቲ ፕሮግራም ዝነበረ ውፉይነት ከዕንቅፍ ገይርዎ እዩ ናይ ውግእ ነፋሪት ብዙሕ ግዜ ብዓይነ ሕልናይ ክትበርር ስለ ዝሪኣ እቲ ፕሮጀክት ክውዳእ ብውልቀይ ዝገበርክዎ ፃዕሪ ብጣዕሚ ልዑል ነይሩ ግን ድማ ብዘይ እኹል በጀት ንምውድኡ ብጣዕሚ ኣጸጋሚ እዩ ይኹን እምበር ኣብ ክልተ ውድቀት ናይ ዓወት ዕድል እውን ከም ዘሎ ይግንዘብ ፕሮጀክት ሌቪ ናይ ዝሓለፈ ቁጠባዊ ፖሊሲ መርኣያ እዩ ነይሩ ካብ ላዕሊ ንታሕቲ ዝወርድ መምርሒ መንግስቲ ዘርኢ ኦፐሬሽን ብምዃኑ ኣብ ነፃ ዕዳጋ ክወዳደር ጽዕንቶ ፈጢሩሉ እዩ ከምዚ ዓይነት ኣካይዳ ብመሰረቱ ደው ብምባል ንዕዳጋ ዓለም ሓደ ምልክት ኣብ ትራንስፎርሜሽን ከም ዘለና ዘመላኽት ተሪር መልእኽቲ ክትሓላለፍ ጌርና በዚ ምኽንያት ሓደሽትን ብርክት ዝበሉ ሰብ ሞያን ናብ ፍሉጣት ውልቀ ኩባንያታት ክውሕዙን ሓድሽ ነገር ክንጅምርን ተገዲድና ኢና ነቲ ቀታሊ ዝተብሃለ ፕሮጀክት ኣብ ዘፋለጥ ኩሉ እዋን ዝሞቐ ክትዕን ኣብ ባዕሊ ድማ ከቢድ ድንጋፅን ዝፈጠረ ነይሩ ዳርጋ ብርክት ዝበለ ህዝቢ እቲ ፕሮግራም ደው ክብል ፀዊዑ እዩ ግን ዝሰርሖ ዘለኹ ስራሕ ኣብ ትኽክለኛ ኣንፈት ከም ዘሎ ኣኣምን ነይረም ናይ ሌቪ ፕሮጀክት ንምቁራጽ እንተዝሕሰብ እውን እቲ ውሳነ ናተይ ነይሩ ኣብ ቀጻላይ ናይ ካፒታል ስቶክ ስርዓት ክህነጽ ድሌት ነይሩና ናይ ካፒታል ስርዓት ትካላት ወይ እውን ቬንቸር ካፒታል ፊርምስ ካብ ገንዘባዊ ድጋፍ ንላዕሊ ዝበለጸ ጥቕሚ ይህባ ሓደ ኩባንያ ከመይ ጌርካ ከም እተመሓድሮ ኣንፈት ይህባ ከመይ ብመጠንን ብቕልጣፈን ከም ዝዓቢ ፍልጠት ይህባ ከመይ ፍርያት ንዕዳጋ ዓለም ከም ዝቐርብ ኣንፈትን መንገድን ይሕብራ ዋላ እኳ እስራኤል ሓድሽ ቴክኖሎጂ ኣብ ምምዕባል ነዊሕ ዓመት እንተቑፀረት እቶም ናብ ቢዝነስ ዝኣትዉ ሓደሽቲ ትካላት ከመይ ይጓዓዙ እናተኸታተለ ዝሕግዝን ዝቆፃፀርን ግን ይስእኑ ነይሮም ነዚ ንምምላእ ድማ ናይ ካፒታል ስርዓት ትካላት
عب حاجزن دقفن كهبا تثبيت يقبر عبت جزيتي كوبانيات إسرائيل جنزبا وعقمي كاب كلتا فلفلين كرخبا زخئلا نيرن قداماي ناي منغست بروغرام كوينو بمأخلاي منغست زوهاب فاينانساو دقف ويدمام جرانت ماتشينج بروغراميوم إذا بروغرام قدم كبل مس وانا بيت صحفت ساينتيست تأساسيرو زتجمر خوينو جندما نحدشت كوبانياتات أخول جنزباو دقاف كي جبره تسانيحيوم حزقن تتأنا خير كام قد كم زدلي أمت إممان زتبت حلو بروجكت يوم كال آي مسك قداماي زتتحاحز خوينو مس برد ويون باي ناشنال اندستريال ريسيرش اند ديفلوبمنت فاونديشن نزبحال أب مونغو أمريكان إسرائيلن بشحن 977 عامة مرات زتفترة مسارت جيرو جنزباو دقاف مركاب يكعليو زبلينيروم إذن بعدو نشتين متننيان دقاف يكهب زقل نيروم جندما أمريكاويان أقداس نجر فتسيموم يوم كوبانيات إسرائيل مس كوبانيات أمريكا بقربت كسر حاكيروم يوم بتمساسها لمنجدي بناي حبراوي محزنات ويدما جوينت فينشر إسرائيل أبدعمي لو تزمت مهزوتاتن فتأراتاتن إنفست كتجبر أمريكا دمام أب عداغان مشتان إنفست كتجبر نيرو أتحبراوي سممعنات يخوننبر حزون بزيكا نايولك كابيتال اندستريال هافتي متببع ناي موددار عقم زلون كوبانياتات كفترة أي كالن إذ مالت دمام بتعمل اشتيرا بحتاتيو كالرقاقات زخل نيروم كابيتال اندستري نمفتار كل التنقرات كمالا علوهم حدا وشتاوي هلخن تعرن ምእንታን ከባቢያዊ ምትብባዕ ክፍጠር እንትኸውን እቲ ኸላይ ድማ ግዳማዊ ጻዕርን ህልኸን ምእንታን ኢንቨስትመንት ናብ ውሽጢ ዓዲ ክውሕዝ እዮም ውሽጣዊ ጻዕርን ህልኸን ኣብ ቅልል ዝበለ መትከል ዝምስረት እዩ እስራኤል ናይ ኢንቨስትመንት መስሕብ ክትከውን ቬንቸር ካፒታል ከተመጽእ ኣለዋ እዚ ንምፍጻም اتزلو جوجوي حساب كنلوط لنا سلازخونه كلتا بروجرام حنصيصناينا حدا يوزما مالت تبغسو وي انقدو مالت انتخون اتخلاي دمام انبال مالتون نايدو الملحاس ويون تانغو اوف زبيل زبلو يمنيرم كلتيوم نناي بعلم ديزاينا لوم جندما أب حفشاوي استلتت تعرقن تمساسلت يوم نيروم منغستي أب إنفستمنت أب زقات امتساقم نايبعلو حلافنات كوسد علوهم كل عينت متبابعي فاينانساو دقاف حويسكا نتم إنفسترات كهب علوهم إزم بروغرامات زيوم جمرتي بيزنس تكالات ويدما انتربرنرشيب عب شحن 909 كأنببو جيرون ناي مجمريا معبل عب كابيتال هافت مفتار زل على قده كتصاوت جيرون يوم برقز كم زعينت ميكانيزم مفتار أكالة تفتح نيروم بخالق وقن دما تخكلنيا إنفسترات كركبو عدل فتير يوم إذا دما مست دبلوماسيا وتصحري ماسان ماسا زتقايدة يوم أزي نعسرت عمدات زتعود كله سرحيوم ناتي قده زرق خلو قبوي زتتعود كله كم أون نايدك إنفستمنت ناب إسرائيل زسحب كله إينيروم
ترخا مصحف عبيتو نحلم دراسي شيمون باريز ترجمي منجست عب جبر خيدان تراخيت يوردانس جبر سلاسي ترخا مصحف عبيتو نحلم معرف حموشتا شامناي كفال